مني عندك يا جداه في هذا الظرف، علني يا جداه من بلوى زماني أستره. ضاق بي يا جد من فرط الأسى كل فسيح، فعسى طود الأسى يندك بين الدكتين. جد صفو العيش من بعدك بالأكدار شيب، وأشاب الهم رأسي قبل أبان المشيب. فعلى من داخل القبر بكاء ونحيب ونداء بافتجاع، يا هاوية يا شباب، ونداء بافتجاع يا حبيبي يا حسين. بني حبيبي أبا عبد الله، هذا أبوك وهذه أمك وأخوك، قد اشتاقوا إلى لقياك، واعلم أن لك منازلا في الجنان لا تنالها إلا بالشهادة. أنت يا ريحانة القلب حقيق بالبلاء، إنما الدنيا أعدت لبلاء النبلاء، لكن الماضي قليل في الذي قد أقبلا، فاتخذ ذرعيني من صبر وحزم سابغ جميعا، وحسينا وحسينا وحسينا. ستذوق الموت ظلما ضاميا في كربلاء، وستبقى في ثراها عفيرا منجدلا، وكأني بلئيم الأصل شمر قد علا. صدرك الطاهر بالسيف يحز الودج، وحسينا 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 وحسينا. ماذا صنع بأبي وأمي؟ وإيش بعدها؟ وين يودعها؟ يودع قبر أمه بأبي وأمي، ودع قبر جدا ورجع والقلب ممرود. يا مروضة الزهراء يون ونت المجهوم، تمرغ على الرضا وقلبه من الحزن ذا، وعفر خدوده ويح قلبي بذاك التراب. ينادي عزيزك يا بتو لمن الهضم شا، متحير في الوطن ما يحصل له قعود.